السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، معكم أخوكم إبراهيم أوسي. اليوم درسنا على ساعة الفولت، كيفية إصلاحها. هاي الشاشة أو الساعة تبع الفولت طبعا متواجدة بالأسواق يعني، بس يعني ولو سعره يعني مثلا قليل يعني، بس واحد له لزة يعني، التصليح له لزة، خاصة إذا واحد يكون منطقة مقطوعة أو كذا يعني وعنده عدة ساعات. التصليح بالنسبة للهواة المبتدئين تصليح يعني إذا واحد يحب شغلة يبدع فيها. أما إذا ما يحبها يعني مستحيل، يعني شقد ما ياخد دروس وشقد ما يتفرج على الفيديوهات وشقد، إذا الشغلة واحد ما يحبها مستحيل يتعلمها. وأغلبهم يعني في هواية، يعني أغلب العالم يحبوها هواية. المهم هاي الشاشة طبعا هاي فكينا برغيين لها، لا برغيين واحد هون واحد هون، هاي فكيناها. طبعا حسب التعليقات الأخوان المشتركين، في من قال يا ريت، طبعا يمكن هن اللي تفرجوا على الفيديو وآراء وتعليقاتهم عم تهمني كتير يعني. في من قال حط الكاميرا على فوق يعني. اليوم هيك جربت هاي التجربة طبعا، ونحن بالحجر الصحي يعني، وعم تشوف يعني لا طاولة ولا شيء على الأرض يعني. وعم تسلم هالشاشات وشغلات. يعني المهم أحد التعليقات قال الكاميرا تحطها مثلا أمامك أو مثلا فوقك وبتصور يكون أفضل يعني. وأحد الأصدقاء كمان من التعليقات إنه الصوت ضعيف يعني. سألنا يعني مشكلة نحن بدايتنا يعني، ما بالنسبة للتصليح شوي نفهم بالتصليح، بس بالنسبة للتصوير والكاميرات هدول هيك شوي لسه جدد علينا يعني، مبتدئين على الشغلة. قال حط سماعة. هلا حطيت جربت سماعة وإن شاء الله تكون صوت واضح. نجرب يعني شوي شوي يعني إن شاء الله الفيديوهات تصير أحسن وأفضل يعني. نرجع لموضوعنا. هاي الشاشة أعطالها بسيطة، بس هيك يعني للاطلاع يعني إنه بالسرعة. في مقاومة هون. طبعا هذا مكثف سيراميك هذا. هون هذا مدخل 220 فولت. طبعا بيجي على المكثف وبيجي على مقاومة. هاي المقاومة تعتبر مقاومة فيوزية يعني 51 اوم. يعني على المهم مو أقل من 100 وأكثر من 35 50 شقد ما عم تحط يعني. يعني هي أصل الأساسية 51 تقريبا اوم تقريبا، تحط 56 في الشيء الموجود عندك يعني. على المهم هاي مقاومة فيوزية، وطبعا 2 واط يعني كبيرة شوي. وفي هون الدارة الجسرية. طبعا هون هلا هاي الدارة الجسرية، ما بعرف هلا هيك يبين عليكم 4 ديودات جنب بعض حاطينها. هذا موديل هيك يعني، ما بعرف هيك يبين ما يبين. هاي الدارة. طبعا في مساعات اشكال والوان طبعا. هلا مثل هاد حاطين دارة جسرية موديل تاني طبعا. هاي الدرس السابق يعني شرحت لكم اياها. هاي اس ام دي دارة جسرية كمان فيها زائد وناقص. هون حاطين ديودات 4 ديودات كمان طبق دارة جسرية، شرحت لكم اياها قبل هلا. الاعطال الاكثر شيء الدارجة يعني في هاي المقاومة تنضرب. احيانا المكثف هذا كمان عم الديودات
قليل يعني بينضرب هالديودات أو الدائرة الجسرية، كمان هاي أحد الأعطال يعني. بيجي هون أكتر شي يعني الأكتر، وخاصة هذا النوع بينضرب هون، هذا الزينر. هذا الزينر في الكاميرا ليش هيك مو واضحة. هذا في زينر هون، طبعا مكتوب عليه، شوفوا ايش مكتوب عليه. مكتوب عليه إن 4737، والرمز طبعا رمز الزينر بتعرفوه. وين القلم؟ بس شفت هاد هيك وهيك وهاد هيك، يعني على العموم فيه شخطة معناته هذا الزينر. أما إذا هيك هذا ديود معناته، بس هذا فيه هيك معناته زينر. على العموم سجل عليه هيك، دخلت على الداتا شيت يعني، سجلنا هالرقم على الانترنت، حط على جوجل، تحط الرقم هذا راسا طلع معي هذا بيطلع 7.5 فولت. اي شغله مثلا هلا في كمان نفس لون الزينر، طبعا هذا اللون. وين لون الزينر؟ طبعا هدول الزينرات المضروبين. هذا هو الزينر، هذا هو احمر وفيه خط اسود. هذا هو الزينر. مكتوب عليه مثل ما قلت لكم 7.5 فولت، هذا يتحمل. على فكرة يعني هلا مثل هون عندي أنا كان شيل، جبت الأغراض هيك ونقلت من شغلة لشغلة، كان عندي 6.5 فولت، كمان بيمشي حال. بس يفضل يعني يفضل 7.5 فولت، وبصير 12 كمان، بس أفضل شي 7.5 فولت. هن حاسبين حسابات. شلون حاسبين حسابات؟ شوفوا هون بعد الدائرة الجسرية بيطلع بيجي على الزينر، ومن الزينر وين بيجي هلا هون؟ شوفوا طبعا بيمر على المكثف القطب الموجب، طبعا هذا قطب السالب، قطب الموجب هون بيمر عليه. وين يجي؟ بيجي على منظم، هذا هو المنظم. هذا شكله هون كم واحد محروق كان. هذا هو نفس الترانزستور، شكله نفس الترانزستور، بس ايش فرق بيناتهم؟ طبعا دائما تتأكدوا يعني. هذا هو مكتوب عليه، لاحظوا 7805. هذا من فصيلة المنظمات، يعني في 7806 وفي 7 وفي 8 وفي 9 وفي 10 وفي 12. أنا 11 ما شفتوا، في 12. هدول اللي موجودين هلا عندي أنا ما أقول لكم عليه. في 18 عندي هلا، في 24. هدول كلها عندي يعني الشيء اللي أنا بس كلهم طبعا كلهم آخر شيء 7000 طبعا و805 بدايتها، هدول كلهم منظمات. ما علينا. هدول كلهم منظمات. بقى المنظمات أشكال وألوان، يعني هلا مثل هذا الصغير، في لسه أصغر SMD كمان
والله هون يمكن عندي بالبيت ما في، بس بالمحل عندي هذا SMD كمان. تشوف SMD، شوف مكبرة، يا ريت يكون هذا هو. لا مو هذا. المهم هو الغاية هسه اريد افرجيكم اياه، يعني مو دائما الفيديو كو هاد. والله طلع حظكم كويس وجالنا هاد. شوفوا انا مكبرة هيك، بدكي تشوفوه هيك احسن. شوف الدارة الجسرية SMD زائد وناقص واضحة، ما هيك؟ واضح كويس الدارة الجسرية. بس اريد نشوف المنظم. شوفوا ايش مكتوب عليه، 7805. ان شاء الله شفتوه. هو الدرس على الساعة، بس عم نفرجيكم كمان دائما ضمن كل درس بيطلع معنا شغلات تانية، هو كله للاستفادة يعني. شوفوا 7850 على ما أظن واضحة. وهون هاي الدارة الجسرية يمكن تشوفوها زائد وناقص، هاي جنبه. تمام. هذا الاي سي تبعه طبعا. هو طبعا هلا مثل ما قلنا لكم وين حطينا الشاشة. على المهم المسار بيجي على المنظم عشان ما نخربط يعني. المسار تبعنا الدرس تبعنا شلون عم يجي هون، بيجي من هون على المكثف، هاي طرف المكثف الموجب بيجي على المنظم، بيجي على دخل المنظم. الطرف الثاني السالب تبع المكثف يمكن تلاحظوا، طبعا المكثف 220 ميكرو فاراد 25 فولت. الطرف الثاني السالب بيجي على النص الخط المشترك للمنظم، والخط الثاني الخمسة فولت بيروح على الاي سي، تغذية الاي سي. هلا القطع اللي بتنضرب قلنا هاد واحد بينفجر احيانا. المقاومة اكثر شي هاي تنضرب. الدارة الجسرية او الديودات ديود منهم يعني بينضرب، هذا كمان احيانا. وهذا اكثر شي عم ينضرب. يبقى اخواني هلا بالنسبة لهاد هو 7.5. طبعا الزينر عادة الزينر بالاساس يعني مكتوب، الزينرات كلها مكتوب عليهم 9 فولت 7.5 فولت كذا. بس الشركات التانيين هلا عم يطلعوا ديود بلوري ومكتوب عليه، يعني هاي ملاحظة هاي مكتوب عليه مثل هذا ان 4737. بس تطلع الداتا شيت تبعه بيطلع معك هيك. قلنا بينضرب هاد، بتحط 12 فولت كمان بيصير، وبتحط يفضل يعني 7.5 وما فوق. هلا حطيت 6.5 مشي حال، بس شوي كهرباء ضعيفة بينطفي معك الشاشة. ليش قد 7.5 وما فوق؟ المنظمات بشكل عام هاي معلومة يعني هاي مهمة كتير، انتبهوا عليها، مهمة جدا جدا. يعني يمكن اغلب المصلحين كمان ما يعرفوها، يعني ما كنت انتبهوا عليها، انا كمان ما كنت اعرفها. المهم واحد يتعلم من كيسه يعني مرة مرتين ثلاثة يعني. على المهم الفولت اللي الدخل اللي عم يدخل للمنظم، طبعا هذا المنظم مثلا له 3 اطراف فرضا.
هلا 1 2 3، هاي 3 دخل وخرج، وهذا مشترك. كويس هيك. هلا هذا ايش منظم يكون؟ مثلا 5 فولت، بتزيد عليه الفولت الدخل 2.5 فولت. يفضل افضل شيء حسب ما انا التجارب اللي شفتها 2.5 فولت، يعني زيادة عن 5 بيصير 7.5 فولت. هلا اذا مثلا 6 فولت زيد 2.5 بيصير 8 فولت، 8.5 فولت. إذا 7 فولت بيصير 9.5 فولت. إذا 8 بيصير 10.5 فولت. إذا 9 بيصير 11.5 فولت. وإذا هذا 10 بيصير 12.5 فولت. و12 بيصير 13.5 فولت. 18 بتزيد فولت، بتزيد كذا فولت. ايش هلا 2.5؟ هلا مثل هون 2.5 اذا قلنا 2.5 بيصير 14.5. عفوا هاي في خطأ هون، بتزيد 2.5 بيصير 14.5. وهون 2.5 12.5 مظبوط، لأنه من 10 لل 12 2 ازداد. هلا هون 18 2.5 معناته 20.5. 24 نزيد 2.5 بيصير 4 هذا 24 بيصير 26.5. وهكذا في 30 وفي يعني منظمات. على المهم هذا لمحة على المنظمات. الفولت اللي يدخل فيه، يعني يدخل على المنظم يطلع الخرج 5 فولت. هلا إذا فرضا أعطيته 5 فولت يمكن ما يطلع 5 فولت كمان، 4.5 ما بيطلع، ما بيخرج كمان، يعني بيصير أقل. 5 فولت بيصير أقل، بس يفضل إذا بدك نظامي 5 فولت هذا هو 5 فولت. هذا كله 2.5 عامل أمان، دائما لازم يكون أعلى يفضل. هلا هذا راح، هذا قلنا منظم، هذا هو منظم تمام. ولا بدي أعطيكم كم نوع منظمات. هي على الساعة، هو الدرس على الساعة، بس أنا كل درس أنتوا تعرفوا عم أشرح شغلة، يعني ما أنه والله أقدر أقول والله درس على المنظم تصوير كذا، لا، الشيء اللي عم يطلع معنا يعني بيني وبينكم. هلا هاد قلنا منظم 5 فولت ترايسو بس صغير، وهذا منظم 5 فولت يمكن يبين بالشاشة هيك بالمكبرة، مكبرة 7805 تمام. هذا كمان منظم. نجي لهون عجب هذا شقد. ما يبين يعني، هذاك واضح كان شوي. في أرقام ما تتوضح. شلون بدنا نعمل؟ حط لها شوي هذا المعجون المبرد كمان. هيك معلومة يمكن عند المصلحين شغلات بسيطة هدول، بس يا أخي هدول المبتدئين مثلا أو الهاوي يعني يستفاد منها، يعني كل شغلة أصلا هلا بنعطيه واحد يستفاد منها. هيك دهناها، مسحناها مثلا
والله هلا لازم نغسل ايدنا حسب ما قالوا قد تغسل ايدك. هلا يمكن شوي اوضح. انا بشوفها هون بس ما بعرف على الكاميرا انه يمكن واضحة مو واضحة. هذا كمان 7805 طبعا. ايه في مثلا هاد، يعني قصدي انه اشكال المنظمات في اشكال يعني. شوفوا هذا هلا 7809 هذا. ان شاء الله يبين. انا رابط الكاميرا بسلك وعم تروح وتجي، من هيك هلا بدي اثبتها بايدي. هلا هيك ان شاء الله واضحة. 7809. وفي اشكال والوان مشان ما تتفاجئوا يعني. على العموم هدول المنظمات. وهذا كمان شوفوا هذا له مبرد، وكمان هذا منظم. شوفوا هداك من SMD وصلنا لإيش رقم وإيش حديد وإيش يتحمل مثلا. شوف 7805. عم تلاحظوا معي؟ إن شاء الله واضح. هذا كمان منظم. هو مشان ما تتفاجئوا مثلا، خاصة المصلحين اللي جدد يعني، مشان ما يتفاجئوا القطع. هو أهم شيء هلا يعني مش المشكلة تبع مصلح مو بس انه مثلا يتابع المخططات ويعرف الرموز. لازم يعرف القطع، وخاصة هلا نحن دخلنا بسرعة يعني الالكترونيات يعني عم التطور يعني ما بقى نلحق نعرف القطع بصراحة يعني صارنا 35 سنة ولسه في شغلات والله نتفرج عليه ما نعرف. وهذا كمان هذا طلع شوفوا بلاستيك. هذا منظم بس بلاستيكي ومكتوب عليه 7808. شوف يعني هذا يعني قصدي انه منظمات في كتير انواع منظمات مشان تعرفوا يعني. على المهم 7800 هاي فصيلتها، هاي 7808. هاي الفصيلة كلها منظمات. ايش كمان اذا قلنا منظمات هذول كلها شرحناهم. والفولت الدخل اللي على المنظم كمان عرفتوا يعني 2.5 يفضل يكون الدخل. الاعطال نرجع لموضوعنا الاساسي. هو كله اساسي، الشغل كله الكترون. كل يوم تتعلم شغلة واحدة بس، مع مرور السنين تصير معلم يعني. بس على المهم القطع يعني هلا يجي لك جهاز وبتفكه تتعرف ايش فيه قطع تبعه حتى تصلحه. تعرف ايش القطع يعني. في كتير قطع والله هلا يعني عم نتفاجئ، عم نتصل مثلا مع اصدقائنا يا اخي هالقطعة ايش هي، اول مرة اشوفها ايش هي، يكون هي مرت عليه بيخبرنا يعني. في كتير اساتذة وفي كتير ناس بينزلوا مخططات بيشرحوا على المخططات، اساتذة يعني. مثل مثلا استاذ منذر، استاذ رضوان، استاذ في كتير يعني. الله يجزيهم خير. ابو عمر يعني ما بقى يعني. في واحد كان لنا صديق الله يرحمه ابو عبد الرحمن، كان هذاك خدوم كتير يعني. في ناس كتير عم يخدموا يعني، يحبوا يخدموا يعني. هدول الله يجزيهم خير. واللي توفى الله يرحمه. في عنا عباقرة بسوريا لدرجة
الله يجزيهم خير. نحن نعتبر قدام المبتدئين يعني. قلنا هون المكثف، المقاومة، قلنا بيمر على الدارة الجسرية، بعدين بيجي على الزينر، وبعدين بيمر على المكثف، والمكثف بيجي على المنظم. هذا المنظم قلنا. أنا هيك يبين أكثر ولا هاي يمكن إضاءة أحسن يكون. هلا هذا المنظم، وفي جنبه ديود بلوري. ها ديروا بالكم، هذا ديود بلوري جنبه بين طرفين يعني، طرفين المنظم. هذا ديود بلوري، هذا مو زينر، تأكدت منه ديود بلوري. وفي هون ديود عادي، هذا في ديود عادي. الأعطال اللي عم تصير أغلبها هلا أنا كوني كم قطعة شاشة عندي بلشت فين يعني. أفضل شيء هلا هذا الحجر الصحي، أفضل شيء نتسلى بهيك شغلات يعني. لا زبون ولا شيء، هدول هيك قطع تبعنا اللي كلهم محروقين نتسلى فين، قطع تبديل يعني يعتبروا. بس يعني الشاشة هيك واحد يصلحها يعني يسوى عليها، ركبها بغطا يسوى عليها هيك. ايش اللي انضربوا فينا هدول؟ قلنا هدول اثنين بينضربوا، وفي المنظمات هدول، المنظم كان مضروب. شوف الشيء اللي غيرت عليهم يعني، غيرتهم. وقلنا هالزينرات مضروبين، وهالمكثفات أكثر شيء عم ينضربوا. هلا مفجورات يعني المكثفات على فكرة يعني، مو بس ضربة يعني، هو كله كهرباء زيادة، شغلة بتسحب شغلة. شوفوا شلون مفجورين يعني. وبيعطي قصر يعني، يبين بالفحص بالآبو بيعطيك قصر. هلا جربنا هاي وركبنا. طبعا صلحنا هيك الشغلات قاعدة بالبيت، صلحنا كتير شغلات، لأنه ما بدمنا يعني، التصليح بدمنا بصراحة يعني. أشياء وبدون تصليح بدنا نموت. التنفس، هذا التنفس تبعنا يعني. شوف هلا هاي ركبناها يعني الحمد لله. هيك صلحنا كم وحدة نتسلى فيها. بنغير طبعا الجو يعني كل مرة ونصلح شغلة. كان في كم شاحن شور صلحناهم، كانوا للمساجد يعني. على المهم هو ما يعني ما كان يسوى عليه مثلا انشره يعني. شغلات كانت شغلات بسيطة يعني. في شغلات يعني واحد يسوى عليه يشرح عليها. كان ترانزستور 2566 يمكن كان مضروب. هذا واحد منهم كان 2655 كان مضروب. هذا اللي جنب اللدات الضوء الأحمر والأخضر شاحن الشور. والتاني كان الموستين مضروبين كانوا يعني. هدول أعطال، مو إنه مثلا دارجة ولا أشرح عليها وأسوي مثلا. في شغلات واحد يسوى عليها يشرحها. طبعا أنا غايتي مو إنه مثلا أشرح الشاحن أو كذا. كل مرة على الجهاز، أحكي على الجهاز، أشرح قطع من الجهاز اللي عم يمر علينا، اللي مشان الفحص. مثل اليوم يعني تقريبا الدرس ما كان على الشاشة. صحيح إنه هالقطع اللي عم تنضرب بالشاشة، شوف بعد ما ركبناها هاي مشان يبين هاي. بالنسبة للتعيير طبعا أنت بتقدر تعير على كيفك. يكون عندك أنت الفولت الأساسي مثلا، عندك ساعة معيرة أساسيا وبتعير عليه الفولت هذا يعني. هلا هاد بنسويه مثلا، طبعا هاي المقاومة تتحكم بالفولتية.
لهاد سوينا هاي سويناها 220. انت بتعايرها من هون، هاي صارت 220 او 219، انت على كيفك. طبعا لازم يكون عندك ساعة الأساسية وتعايرها على الساعة الأساسية اللي عندك يعني، وبتعايرنا هدول كلها. هلا هذا ايش فهمنا من هالدرس ان شاء الله يعني. هو كان على المنظمات على الشاشة وعلى الأعطال الشاشة مثل ما قلت لك. هدول الأعطال الدارجة، غير هالأعطال أنا ما شفت يعني أعطال يعني. آخر شيء يعني إذا ما طلع من هدول يعني من الآي سي. وإذا عندك شاشة تانية بتبدل الآي سي. وعلى فكرة هالآي سيات أنا ما استعمل فرد الهواء، أنا مباشرة بالكاوي العادي أفك هالآي سي ولا غيره. يعني عدت علي يعني هدول الاي سي قد ما يكون صغير افكه بالكاوي افضل شي عندي. بتغير بتحط اي سي تاني احسن ما تشتري مثلا. وما تبقى ما في جواد وشي يعني. اللدات قليل يعني، ما اظن ينضربوا يعني، قليل جدا يعني اللد عم ينضرب. هو كل هدول شغلات الكهرباء زيادة اللي بيخليه ينضربوا، واغلبهم كمان يعني تجاريات يعني شغل دفش يعني. ما في شيء مثلا ساعة نظامية. في ساعات كويسة كتير بس عندنا ما في. هو مثلا انا بزماني رحت على كوريا الجنوبية شفت قطع صينية احسن من الياباني. بس التجار تبعنا بيجيبوا ايش شغلة اللي بيجيبوها مثلا، ايش شغلة مو كويسة ورخيصة بيجيبوها عنا الصيني مشان توفي معهم. ان شاء الله اخواني هالدرس انتفعتوا فيه يعني باذن الله طبعا. وما نريد غير سلامتكم. وما بقى يعني بصراحة ما بقى اقول لكم لا اعجاب ولا اقول لكم اشتركوا بكيفكم انتم حر. بس انا كصدقة جارية ان شاء الله العالم يستفادوا يعني. ايش شغلة قدامي على الاقل شيء اللي نقدر عليه يعني. طبعا الظروف كمان ما تساعدنا مو دائما نصور او كذا، بس شيء نقدر عليه ان شاء الله بنشركم اياه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.